اولا السلام عليكم. دخلنا تصفيات تاع كاس افريقيا بعد نكسه تاع كاميرون. ان شاء الله دخلنا ال stage، رانا حضرنا مليح لهذا الماتش. ان شاء الله رانا معولين نحلوا صفحة جديدة ان شاء الله. نطلب من الانصار ان شاء الله غدا يجوا يآزرونا ان شاء الله ويعاونونا باش نفوزوا بهذا الماتش ونحلوا صفحة جديدة ونفرحوا الشعب تاعنا ان شاء الله. الحمد لله راني حضرت مليح في فرنسا وراني واجد ان شاء الله غدا باش نفرح الشعب ونسجل ان شاء الله. ومرحبا باللاعبين الجدد وين عندهم امكانيات مليحة، ان شاء الله حنا نعاونوهم باش يدخلوا في ال groupe ان شاء الله. نحفظك. Journaliste، اذا حبيت تلقاني في les plateformes واحد اخرين، juste اكتبها بالعربية.